السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. في هذا الفيديو ودائما في اطار مصطلحات الرياضيات بالفرنسيه غادي نكملوا على لا سيري اللي بدينا. قلنا المصطلحات هما لي تيرم ماتيماتيك هما الرياضيات و اون فرونسي بالفرنسيه، يعني كنعطيو لي تيرم ماتيماتيك اون فرونسي والمقابل ديالهم بالعربيه شنو هو، من حيث قلنا المغرب دخل الفرنسيه في الرياضيات. داكشي علاش كاين بزاف ديال التلاميذ ما كيعرفوش المصطلحات باللغه الفرنسيه. هذا هو الهدف من هذا الفيديو ان شاء الله. وغادي نبداو مع ميليو. ميليو هو منتصف. سونس. سونس هو منحنى. نول. نول منعدم. بوزيسيون. بوزيسيون موقع. بطبيعه الحال كاينين شي كلمات كيعنيو حاجات اخرين في بلايص اخرين، ولكن حنا في المصطلحات ديال الرياضيات، يعني الشرح غادي يكون على حساب اولا ماشي الشرح غير الترجمه غتكون على حساب شنو كتعني في الرياضيات. دومي سيركل. دومي سيركل نصف دائره. دومي دغوات. دومي دغوات نصف مستقيم. سيستيم. سيستيم النظمة. بوان. بوان نقطة. بيراميد. بيراميد الهرم. جيومتري. جيومتري هندسة. جيومتريك هندسي. جيومتري هندسة و جيومتريك هندسي. il existe. il existe يوجد، مثلا كنقولوا يوجد أو لا توجد نقطة، يعني il existe un point. direction. direction اتجاه. simplification. simplification اختزال. par excès. par excès إفراط. par défaut. par défaut تفريط. programme. programme برنامج. graduation. graduation تدريجي، يعني شويه بشويه تدريجي. croissant. croissant تزايدي، شي حاجه كتكون يعني كتطلع. croissant ماشي croissant اللي كناكلوه، لا، هذيك croissant هو تزايدي. décroissant. décroissant تنازلي. croissant تزايدي. décroissant تنازلي. décomposition. décomposition تفكيك. symétrie centrale. symétrie centrale تماثل مركزي. proportion. proportion تناسب. support. support حامل. حامل يعني ان support شي حاجه كيكون محمول عليها شي حاجه، مثلا التلفازه كنديروها على واحد السيبور، هذاك هو الحامل، ماشي حامل مرا حامل، لا، هو داك السيبور. كيف قلنا دوك التلفازات ديال شحال هادي كنحطوهم على واحد السيبور كنقولوا بالدارجه، هذيك هي. هذا مثال، ولكن يقدر يكون سيبور واحد اخر بالنسبه للرياضيات غير باش تفهموا المعنى وصافي. تيرم. تيرم حد. لينيا. لينيا خط. الجي هنايا ما كتنطقش، ما كنقولوش ليغن، كنقولوا لينيا خط. دوغري. دوغري درجه، مثلا كنقولوا 36 دوغري ولا 90 دوغري، على زاويه قائمه هي 90 درجه، مثلا 90 هي 90 و دوغري هي درجه. سيركل انسكري. سيركل انسكري، وهنا التيميه بطبيعه الحال ما كنقولوش سيركل انسكريت، كنقولوا سيركل انسكري، هي دائره محاطه. دائره محاطه. شيفر. شيفر رقم. population statistique. population statistique يعني ساكنة إحصائية. population هي ساكنة و statistique هي إحصائية. extrémité. extrémité يا إما طرف أو لا قطعة على حسب شنو قصدنا في التمرين. membre هو طرف معادلة، هنايا ماشي member، هذيك member في لونجلي وكنكتبو MEMBER، ولكن في الفرنسي كنكتبو MEMBRE وكنطق membre. membre ماشي member كيف قلنا هذيك اونجلي. membre وكتعني طرف ديال المعادلة، يعني المعادلة فيها
الطرف الاول والطرف الثاني، فاحنا كنقصدو طرف من الاطراف. مومبر طرف، معادله. اونغل الترن انترن، الترن انترن هي زاويتان متبادلتان داخليا. الترن متبادلتان وانترن داخليا. نعاود اونغل الترن انترن زاويتان متبادلتان داخليا. angle opposé par le sommet. angle opposé par le sommet زاويتان متقابلتان بالرأس. زاويتان متقابلتان بالرأس. متقابلتان هي opposé وبالرأس يعني par le sommet. يعني angle opposé par le sommet هي زاويتان متقابلتان بالرأس. angle supplémentaire. angle supplémentaire هي زاويتان متكاملتان. طبيعة الحال angle هي زاويتان و supplémentaire هما متكاملتان. facteur commun. facteur commun هو عامل مشترك. facteur هو العامل و commun مشترك. nombre entier relatif. nombre entier relatif عدد صحيح نسبي. nombre عدد entier صحيح relatif نسبي. nombre décimal relatif. nombre décimal relatif. nombre هي عدد décimal عشري relatif نسبي. يعني nombre décimal relatif هي عدد عشري نسبي. nombre pair. nombre pair عدد زوجي. زوجي ماشي راجلي. زوجي هو nombre يعني nombre pair يعني عدد زوجي يعني جوج ربعة خمسة جوج ربعة ستة تمنية بحال هكا كيكون العدد زوجي. nombre impair. nombre impair عدد فردي. عدد فردي. nombre pair عدد زوجي. nombre impair عدد فردي. nombre rationnel. nombre rationnel عدد جذري. nombre irrationnel. nombre irrationnel عدد لا جذري. irréductible. irréductible غير قابل للاختزال. غير قابل للاختزال. divisible. divisible قابل للقسمة. diamètre. diamètre قطر دائرة. diagonale. diagonale قطر رباعي. diamètre قطر الدائرة و diagonale قطر ديال الرباعي. valeur approchée. valeur approchée قيمة مقربة. valeur هي قيمة و approchée هي مقربة. équerre. équerre كوس. كوس هو داك المثلث اللي كنحتاجوه في الهندسة. théorème. théorème مبرهنة. concurrente. concurrente متلاقية. proportionnelle. proportionnelle متناسبة. convexe. convexe محدب. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو. وكيف كنقول لكم دائما هذا الفيديو ماشي ديال الرياضيات، يعني ما كنشرحوش الكلمات شنو هما بالرياضيات، وانما غير كلمات بالفرنسيه كنستعملوهم في الرياضيات. كيف ما قلت لكم زعما في الاول ديال الفيديو بان المغرب دخل الفرنسيه في الرياضيات، وضروري ما اننا خاصنا نكونوا عارفين هاد الكلمات. داكشي علاش درت هاد الفيديو، ونتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. مع السلامه.